تحذير. اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف. هسه قلنا العفو عند المقدرة. اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف. اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف. هسه قلنا العفو عند المقدرة، بس إذا تنعاد لا بالله حرام، إلا عند راس الطلق يلزم سرى، الطلع شارد فلا يطلع له صوت. اللي يطعن بالحشد، اللي يطعن بالحشد، كل ما سيرد من أسماء وأماكن هي للمثال فقط وليس للحصر. اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف. هسه قلنا العفو عند المقدرة، بس إذا تنعاد لا بالله حرام، إلا عند راس الطلق يلزم سرى، الطلع شارد فلا يطلع له صوت، ولا يصرح من فنادق أنقرة. أنا مو محتل، أنا مو محتل، رحت ساتر خوات. أنا مو محتل، الطلع شارد فلا يطلع له صوت، ولا يصرح من فنادق أنقرة. أنا مو محتل، رحت ساتر خوات، فز عني ورحت حاميهم. ترى هي هاي الغيرة عندنا من الله، هيك الدنيا نقلبها إذا صاحت مرة. لا طلع شارد فلا يطلع له صوت، ولا يصرح من فنادق أنقرة. أنا مو محتل، رحت ساتر خوات، فز عني ورحت حاميهم. ترى هي هاي الغيرة عندنا من الله، هيك الدنيا نقلبها إذا صاحت مرة. شعره من راس مؤيد تسوى أبوه، حرمة بس عالشيلة لزمت سيطرة، يروح فدوى الدم وما يمل بعده حار، الماسكة شاجور هالبي حنجرة. لا يقاطفني حكي القاطف تروح، لا يقاطفني حكي القاطف تروح، الورد ما اريده خيضم خنجرة، خاف ما يدري ترى مضحي بشباب عطرت بيهم ترى بالمقبرة، اتشال لابد لا يصير براسي حيد. لا يقاطفني حكي القاطف تروح، الورد ما اريده خيضم خنجرة، خاف ما يدري ترى مضحي بشباب عطرت بيهم ترى بالمقبرة، اتشال لابد لا يصير براسي حيد. الصفق الداعش بعد نتذكره، اتشال لابد لا يصير براسي حيد. الصفق الداعش بعد نتذكره، عبله ما تتقشمر بكلمة غرام، اتشان يعجبها بدت تستصغره، عبله حرسوها زلم سوق الشيوخ وقت ما صبح بالاردن عنتره، اتشان لابد لا يصير براسي حيد. كان لابد لا يصير براسي حيد. الصفق الداعش بعد نتذكره، قبل ما تتقشمر بكلمة غرام، كان يعجبها بدت تستصغره، قبل حرسوها زلم سوق الشيوخ وقت ما صبح بالاردن عنتره، الما عرف مفروض يعرف من اكون، انا الذي سمتني امي حيدره، ضرغام اجا من وليث قسوره، الما عرف مفروض يعرف من أكون، أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ضرغام أجا من وليث قسورة، على الأعادي مثل ريح صرصرة، ثائر وربتني صولات السباع، وين ما عاين أحس بمفخرة، من رسول بزود من سبع الدجيل، ومن رسول بزود سبع القنطرة.